تتبع. خلاص. انا مانيش حابة نتزوج. لا، انت عاد تبارك عليك، هذاك الشيء اللي خدامه فيه سلمى، شحال فاهمه؟ الدراري زينين، التونسيات تيكونوا 27 واعرين سنة. صراحة، التونسيات والله الا واعرين بالله. 27 سنه. قول لها تنقص ال live، راه مشات خدمت ال live، راه كتعاود نهضر. ميمي، نقصي حشمة على روحك، نقصي حشمة على روحك. خلاص، نقصي، اسكتي. سلمى، 27 عام، فين ساكنه؟ انا من تونس. من تونس الحبيبه. الله يحفظك. انت تونسية الاصل، انت تونسية فعلا، d'origine vraie؟ اه، d'origine تونسية، oui. ما شاء الله. هاد الجمال خديتيه من ماماك ولا من باباك؟ ميكروب الفقي ولا ميكروب بالله. خديت من بابا. عينيك زرقين vrai، عينيك زرقين بصح ولا les lentilles؟ لا، les lentilles، الصراحة ما نكذبوش، انا ما نكذبش. المهم الاخوان قول لي هذا هاد نقص الله طلع يعطيها مع فوق فقيه. بيروت في مساتها. يا راه طلع يبط من المعقول باش نهضروا اللي واقع. هاد جوج خواتات هادو خدامين من لما كان يتقى مارس. دابا تشوفوا سناب شات اش تيجي. دوري نشوف، دوري نشوف. احشمي. دوري نشوف. دوري لها، دوري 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 دوري، نهضر معاك، دوري. لا لا، راقدة ما. قولي لي، انت ياك فايته مزوجه؟ اه، زوجة مطلقة، اه، زوجة مطلقة. مزوجه ومطلقه. شحال عندك الوليدات تبارك الله؟ ما عنديش. علاش؟ مكتوب ربي. مكتوب ربي، ما شاء الله. علاش، واش ما كتولديش ولا؟ لا لا. كنتي كتاكلي الفانيد؟ راه سمعتيني؟ آه، لا. كنتي تبلعي؟ non. كنتي تعلفي. باينة كنتي تعلفي. علاش ما ولدتيش؟ كنتي تعلفي الفانيد، راه حاجة باينه. لا. ولا لا. كنتي ولا رابطه القرون؟ ها؟ l'essentiel حاجة ربي، وما نعرفش انا الحق. حاجة ربي ولا حاجة يديك؟ non، حاجة ربي. الحمد لله. عرفتيني. يعني انت ما كتولديش؟ لا لا، يو. كتولدي؟ هذيك حاجة ربي، إذا أنا نولد ولا ما نولدش حاجة ربي، ما نعرفش هكاك، ما ندخلش في علم ربي. واخا، قولي لي اش كديري في حياتك؟ أنا نخدم. تخدمي فاش؟ Bureau d'affaires. Ça veut dire quoi؟ يعني حاجات تبع العقارات والأراضي وحاجات كيما هكا. العقارات هما اللي خدامين مزيان، فيهم الفلوس هاد العقارات؟ كيبان لي انا غندخل معاكم فيهم. ما فيهمش بزاف فلوس كيما تقولوا نتوما، لكن ça va، واحد معايش روحو. الاصفر خدام. قولي لي انت يا سميتو عليه، كتكمي، كتشربي؟ لا لا. اه؟ لا لا. ما كتكمي، ما كتشربي، ما والو؟ م-م. الصلاة كتصلي شوية ولا لا؟ لا لا. ما عندك ما ديري بها؟ لا لا، هو واحد اللي يقول ربي يهدي. مزيان، واخا. هاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ من 28 فما فوق. من 28 فما فوق، تارين فما فوق، هذيك اللي كتهمني انا. فما فوق، يعني يكون حتى ال maximum 35، ما يكونش أكبر. 35. ضروري خصو يكون تونسي بحالك ولا؟ لا لا، ما يهمش الجنسية، لا. يكون منين ما كان. الا كان نصراني؟ نصراني. مش معنى نصراني. الا كان نصراني ولا يهودي ماشي مشكل؟ لا لا، المهم يكون مسلم ويخاف ربي، أكيد هذه حاجة باينة. حيت انا عندي كلهم، انا عندي المسلمين والنصارى واليهود. لا لا. تنزوج كلشي انا. لا لا. خاصك المهم مسلم. يكون مسلم، اي bien sûr. صافي، واخا. اخرى خدامه على راسها، واخا. شنو المواصفات اللي بغيتي؟ انسان يكون bien sûr يخاف عليا، يكون ولد ناس، ولد فاميليا، يخدم على روحه و هذه هي. واش صالح؟ شكون انت؟ شكون انت يا خو؟ يهضرين بعيد. واخا واخا واخا. معانا سميتو سلمى، ياك؟ سلمى 27 عام من تونس. يقول لي ميمي بزاف. هذا يقول لي ميمي يا رب. هابطي الله ينعل زبور امك انت وياها. واش حنا ولينا باغيين نتزوجوا ولا طالعين نفسدوا؟ تي خدامه، صاحبتك خدامه وانت تلقي ليها زاهيه اصفر وسناب شات. راه قلت لكم راه ماشي بلاصتكم هنا. خدامين، الاخرى ما تتريتيش، باست الاول، دابا الاخرى كتقولي شكون انت؟ خدامه، راه ما واقفينش الخدمه. زاهيه بوسان، راه شي بنت الناس. واش هادي اللي مصاحبه مع هادي دابا، هاد الكنس اللي مصاحب مع هادي اش غيخرج منها؟ انا باين هي جالسه حداها، يعني كيتشاركوا كلشي، العقارات موجودين. زاهيه عقارات، راه لي شي بنت الناس. زاهيه عقارات، راه لي شي بنت الناس معقوله باغا تتزوج. بلاتي سوها. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضلي اختي. سير بقاي مزيان؟ الحمد لله. الحمد لله. اش كتعاود؟ الله يحفظك. الحمد لله. فتحي كاميرا ديالك. OK. كي دايره؟ بخير؟ بخير، وانت؟ ما شاء الله، الحمد لله، الله يكبر بك. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك، الله يكبر بك، بارك الله فيك. انت هانيه؟ بخير مزيان. نويشطه مع راسك. ما شاء الله عليك. اسماك الله. سهيلة. ما شاء الله، سهيله على وزن فعيله. سهيله شحال في عمرك؟ انا 26 عام. سهيله 26 عام، تبارك الله. فين ساكنه؟ ساكنة في فاس. فاس. انت فاسيه الاصل نيت. فاسية. تبارك الله، ما شاء الله. فاس، الله يعمر الناس ديال فاس، ما شاء الله. انت فاسيه الاصل، يعني علاش ما كتغرغريش؟ لا، فاسية اصل. ما كتغرغريش. كيفاش زعما؟ غا ما كتقوليش غا؟ لا لا. ولا الأ؟ لا، كنهضر عادي. نهضري عادي. سهيله 26 عام، فاس، فايته مزوجه؟ لا، عمري تزوجت. عزبه؟ عزبة. ها؟ عزبة. تبارك الله. انت اش تديري في حياتك سهيله؟ كنت كنقرا وساليت، ما درت والو. ها؟ كنت كنقرا وساليت، ما درت والو. كنتي كتقراي وما بقيتيش تقراي. انت فين وصلتي في القرايه؟ وصلت للجامعة. الجامعه، اش قريتي في الجامعه؟ قريت ال droit، ولكن ما كملتش العام، قريت شي 4 شهور ولا صافي، وما عجباتنيش قرايه في الجامعه وساليت. قريتي ال droit ما مشيتيش droit؟ لا. رجعتي بحالك، درتي demi-tour. درتي demi-tour مع راسك. آه. مزيان. ودابا اش كديري في حياتك؟ شنو تتصنعي؟ ما تندير والو، غير جالسة في الدار. غير الدار. تبارك الله. والديك في الحياه؟ آه، في الحياه. الله يخليهم لك. ساكنة معاهم ولا بوحدك؟ ساكنة معاهم. مزيان. وعندك خوتك تبارك الله؟ عندي خوتي، آه. اش الذكور ولا الاناث؟ عندي اختي صغر مني وعندي خويا صغير. الله أنا يخليهم لك، الله يخليهم لك. آمين. كتكمي، كتشربي يا سهيله؟ كديري الشيشه؟ لا لا، الله يستر، لا. النفحه، الكارو؟ لا، والو. ما كاينش البليه؟ لا. كتصلي صلاتك ولا ما كتصليش؟ مرة مرة، ماشي ديما. مرة مرة. اليوم صلي شي ركعه؟ لا، الصراحة اليوم ما صليتش، يا ربي تسمح لينا. مزيان. وثانيا باغا تصلي تتلقاي راسك باردة ولا؟ ايوا، يا ربي تهدينا. ها؟ يا ربي تهدينا. هذه قلتيها زوينه، امين. هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ يكون فوق 28 سنة، 29، 30، ما يفوتش 35. الله يعطيك الستر، عطيني ابتداء التالي. من 28، المهم من 29، 35. وشنو هي المواصفات اللي باغا فيه في الديكور ديالو؟ الديكور ديالو ما عنديش مشكل، زعما كيف ما كان، غيكون ولد الناس ويكون كيخدم. واخا يكونوا حجبانهم مقرنين؟ لا، ما يكونش حجبان مقرون، ما يكونش عروبي. ايوا قلتي ما يهمش الديكور، خصك تهضري. ما بغيتوش عروبي، يكون قاري حتى هو شويه، وما يكونش في المغرب، يكون على برا. ها؟ ما بغيتوش يكون في المغرب. فين بغيتي يكون؟ السينيغال؟ لا، ماشي السنغال. فين؟ فرنسا، اسبانيا. يعني في اوروبا. آه. مزيان ومزيان، اها مزيان، جميل جدا، جميل جدا. ما بغيتيش يكون في اوروبا، من حقك، من حقك. الله يجيب لك شي راجل يتهلا فيك في اوروبا ويغنيك. امين، حيت ولاد المغرب كيتعداو على البنات، ما كاينينش ولاد الناس بزاف. اها، لا لا لا، ما متفقش معاك في هذه القضيه، اسمحي لي. هادشي اللي كيجيني في بالي انا. علاش، جربتي ووقع لك شي مشكل؟ لا لا، غير كنشوف زعما الناس، كنشوف العائله، كنشوف الناس اللي déjà ما صدقلهمش الزواج. انت عمرها كانت عندك شي سابقه؟ كيفاش؟ عمرها كان والاخوان كما تشوفوا كان هذا هو الفيديو نتاعنا ديال اليوم ديال على الفقيه. وصراحة الاخوان واحد البرنامج اللي هو في نفس الوقت زين وترفيهي، وفهمت الانسان يعيش واحد لما الا ما عنده ما يدار، فهمتيني، من الاخر صافي دوز النهار ديالو ديال الخدمة، ممكن ما يدار ويتفرج فيه. الدراري ما نطولش عليكم بزاف، راه الفيديو راه ساهله، ما غادي حتى ما عارف راسك الا وصلتي لهاد اللقطة عرف راسك راه من الجيش الاسطوري. طلعوا لي فراسكم.